أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. سبحان الله. سبحان الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله. سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. سبحان الله. سبحان الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الله. الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. سبحان الله سبحان الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. क्या बात है कारी साहब. سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. سبحان الله سبحان الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. سبحان الله سبحان الله. سبحانك فقنا عذاب والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. سبحان الله سبحان الله. سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا
سبحان الله سبحان الله سبحان الله क्या बात ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من سبحان الله नारे तकबीर नारे रिसालत अज़मत कुरान कारी मोहम्मद ज़िशान हनीफ कादरी साहब क्या बात ربنا إننا سمعنا مناديا للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف
سبحان الله سبحان الله ربنا الله عليه الله يفتح عليه الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها الله والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس آمين والسماء والسماء ذات الرجع والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والسماء ذات الرجع والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين
माशाअल्लाह लाहौर की सरजमीन से अजीम कारी ज़ीनतुल कुर्रा कारी मोहम्मद ज़ीशान हनीफ कादी साहिब